طيب دي فيها مصفير لما تشيكها من ورا. نجرب اساتي. شايف الهزة؟ هنجي نوقف 2 المية ثبتت. تمام. هنجرب 3 اللي هو 2 قصدي، بس من 2 عملنا تفعيل. شوفين الهزة. طبعا لما يعمل ردة فعل معناها الغرفة دي شنو؟ شغالة. هنرجعها تاني، نشغل الغرفة نمرة 2. هنمشي لغرفة نمرة 3. تمام. شايفين الهزة؟ كويس. هنعمل F6. الموية الهزة بتاعتها وقفت. طيب هنعمل F7 اللي هو سلندر 4، ده اللي هو اصلا جاي في المسفير. شايف الهزة؟ برضه في ردة فعل. هنعمل F8 اللي هو نرجع الغرفة تشتغل تاني. يعني الموية ثبتت كده، معناها المسفير يكون ماشي بيها وتجي وتروح. وسع دي ما عندي واقفة كده. مشكلة بتاعت بخاخات. بخاخات بتعمل نفس الحركة دي لما تكون وسخانة. هنفك ننظف البخاخات. شوف الحاصل شنو. والعربية رايقة يعني ما فيها حاجة. في حاجة صغيرة مع بداية القرص. سامعنا انت؟ تمام.